هذا الفيديو قبل ما يتوفوا بساعات. تخيلوا هذا كلهم، الذي فرح انه يروح عند اهله، والذي فرح انه يروح عند امه، والذي يعني فرح انه يرجع عند اهله، والذي المهم عارفين كيف معاناة المغترب بعد عنا وغربة وكربة وشغل وفراق. كلهم هذول أكثر من 34 شخص مغترب في المملكة العربية السعودية رجعوا لليمن عبر باص نقل جماعي. قدر الله ما شاء فعل، وهم في الخط حصل حادث وتوفوا كلهم. جلسوا يحرقوا داخل الباص من الفجر إلى الصباح، ما في أحد ينقذهم ولا في حد. ما يعني يقال أنه الذين نجوا 4 أو 5 أنفار، والباقي احترقوا كلهم. يشهد الله إن أنا شفت فيديو إن لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، خرجوا فحم، ما فيش أحد يساعدهم. والله أعلم كيف الطريق. كم من مرات نناشد الدولة، الأحزاب، هذا الذي هم ماسكين الطريق هذا حق الحدود، صلحوا لنا الطرق. ايش الذي تخسروا قلدكم الله؟ صلح الطرق يعني للمغترب. المغترب لا افتها لا بلاده ولا بسفره ولا بغربته. حرام عليكم، خافوا ربكم. طريق خارب يصلحوها، طريق فيها حفر يا رجال اسكب لها تراب وخلاص يا اخي. ايش الذي تخسروا؟ الطريق حق الحدود كل المغتربين بيعانوا. يشهد الله كم من حوادث، كم من حوادث سمعناها، كم من ناس يعني نعرفهم ماتوا بسبب الطريق هذا. طريق من عند هذا المنفذ السعودي ما عند السعودية سابرة، وعند اليمن أمانة جهاد، أمانة أنك ايش تكافح مكافحة في هذا الطريق. محفرة حالة أمها حالة. والله أعلم كيف بقوا علماء صدم فلا حول ولا قوة إلا بالله. الله يرحمهم ويغفر لهم مسكينهم فسيح جناته. صلحوا لنا الطريق، صلحوا الطريق للمغترب، صلحوا الطريق للمغترب. أقل شيء نفعل للمغترب. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم.